قبرك كما يزار البيت العتيق أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود شريف পড়ে সবাই اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه तेरे सवा महबूब हकीकी कोई नहीं है कोई नहीं